يعني هسه يعني مثل هيك تدحق على هيك قوتها مو هينه. فرته قوية. قوية فرتها زينة يعني. شماتة. نعم. يعني راح يصير القطر ماله 5 امتار تقريبا. واحنا هسه ما نقدر نطول لانه بعدين راح ننقله فوق التلة. لا، هي القطر ماله كله 5، احنا اذا قدرنا نسويها 6، يعني 6 امتار. يصير دواره مع محقيه. ها؟ دواره يعني يصير متحركة البنكه. ايه. هاي اتجاه الهواء. ايه، هاي حتى نعم. القاعدة ما راح ناخذها. انا عندي هناك فوق التلة هناك شلمانه ام 8 امتار، 12 انش. نعم. 8 امتار طوله. إيه بس بركة يعني اصور عليها شوي. هي كفره صحيح زينة. ايه زين. بالنهار سريعة، بالليل نباس يصير. يعني النتيجة مالها هسه ايش قد راح تولد؟ هذه ايش قد تنطي يعني؟ يعني هسه هذه انا ما شفت اذا هواء شوية مكان هواء 10 امبير مثل الواحد. مو هين، احنا جربنا قوة. 10 امبير هم برك. مو هينة، قوية. زين، التطور الثاني اللي راح تحط به المعاكس وهاي السوالف. ايه. ايش قد صافي الكهرباء اللي؟ لا مو دحق هسه هذا مال منشأة. نعم. هاي 24 فولت. هذا ماكو من يولد. نعم. راح نخليه على بطاريات، راح نخليه على انفيرتر، على عاكس. هذا القصد. حتى مثل من يقفل الهواء تشتغل على البطاريات، وهاي امتى ما يجي الهواء يشحن الباتري نعمة الله. قواك الله. من قال. لا بعيدة. يعني هسه يعني مثل هيك تدحق على هيك قوتها مو هينة. فرته قوية. قوية فرتها. زينة.